السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اليوم الإخوان في هذا الفيديو غادي نكملوا على سلسلة الدروس ديال البروغراماسيون اي سوبرفيزيون اكسيليري. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا البي اي دي كنترول، يعني الفيس بليت ديال البي اي دي كنترول ولي بلوك ولا سيميلاسيون ديال اون ريغولاسيون بي دي. دونك كما العادة كل فيديو غادي ندير، يعني غادي نديرو على اساس انه ما شفتوش لي فيديو اللي قبل، يعني باش اللي تفرج في شي فيديو يبقى غير في نفس الفيديو ولا ما يحتاج يمشي لي فيديو اللي قبل باش يعني يعرف دي زيتاب دزنا منا. دونك نبداو على بركة الله. في لا ديسكريبسيون ديال الفيديو غادي تلقاو تروا دوسيي ا تيليشارجي، يعني اللي بغا يتيليشارجيهم كاينين ثلاثه كل واحد باللين ديالو. كاين الاولاني ديال الفيس بليت ستيب سيت، كاين الثاني ديال الفيس بليت تي بورتال ادفانسد وين سي ادفانسد، كاين الدوسي الثالث تي بورتال وين سي بروفيشنال. دونك اشنا هو الفرق ما بين هاد لي دوسيي وشكون هو فيهم اللي غنتيليشارجيو، واش غنتيليشارجيو كاملين؟ دونك حنا يعني اللي كيهمنا هو الدوسيي ديال يعني كل فيس بليت قلنا ديالاش. دونك الفيس بليت الاولى ديال ستيب سيت هي الا باغي تخدم بستيب سيت و وينسس سي فليكسيبل 2008، هادشي اللي هي هادي اللي غادي تيليشارجي. باغي تخدم يعني بتيا بورتال ادفانسد غادي تيليشارجي هاد الفيس بليت، يعني هاد الدوسي هذا اللي غتيليشارجي ديال تيا بورتال ادفانسد. باغي تخدم بالفيس بليت ديال تيا بورتال وين سي بروفيسيونيل غادي تيليشارجي هاد الدوسي هذا. دونك اشنو هو الفرق ما بين الادفانسد والبروفيسيونيل؟ هو انه البروفيسيونيل كيقدر يهز دي فاريابل اكثر من الادفانسد، وشويه لاعبين فيه هو في الجرافيزم ديالو احسن من الادفانسد. والحاجه الاخرى تيا بورتال خاص ضروري تكون عندك تيا بورتال في 13، يعني ما تقدرش ديرو في الفي 11 ولا الفي 12. قلبت عليهم ما لقيتهمش، واقيلا غير خرجوا تيا بورتال الفي 13 مسحوا هادوك ديال الفي 11 والفي 12 ما بقاوش، يعني باش يضمنوا انه الناس غيمشيو يتيليشارجيو الفي 13. هادشي علاش. دونك حنايا غنخدمو في ديال ستيب سات. علاش غنخدمو في ديال ستيب سات؟ حيت سهل، يعني ستيب سات هو ساهلين ونفهمو باش نفهمو مزيان لو برينسيپ دو فونكسيونمون، يعني نفهمو كيفاش نبارامتريو لي بلوك، يعني البارامتراج ديالو و حتى يعني الموديفيكاسيون اللي غندخلو، كيفاش نقراو الدوكيومونطاسيون. هادشي كله نفهموه يعني في ستيب سات وين سي. اون فوا نفهموه في ستيب سات غادي يجيني سهل في تيا بورتال سواء وين سي ادفانسد سواء بروفيسيونيل، حيت بحال بحال يعني نفس البلوك اللي غنلقاه في ستيب سات غنلقاه في تيا بورتال سواء وين سي ادفانسد سواء وين سي بروفيسيونيل، نفس الفيس بليت نفس البارامتراج، يعني ما كاينه حتى شي حاجه اخرى. دونك ملي يعني ندخلو لهاد الدوسي هذا غنلقاو فيه دو دوسيي وين راه كومبريسي. كاين الاولاني ديال البلوك ديال الكوموند والثاني ديال الدوكيومونطاسيون. دونك الاولاني ديال البلوك دو كوموند هما يعني هو البروجي ديال ستيب سات اللي فيه يعني البروجي كله، كاع لي بروجي سواء ديال الانالوج سواء ديال الفان سواء ديال البي دي سواء ديال لي ميكرو ماستر سواء ديال السيناميكس سواء ديال، يعني كلهم كاينين في بروجي واحد. يعني والدوسي الثاني ديال الدوكيومونطاسيون. دونك غادي ندخلو للدوكيومونطاسيون باش نشوفوه. دونك غادي نمشي عندي هنايا كل دوكيومون كيعني يعني كيشرح فيس بليت وحده. باغ اكزومبل الفيس بليت ديال الانالوج غتلقاها في هاد الدوكيومونطاسيون بوحدها. دونك حنا عندنا غرض اليوم ان شاء الله بالبي دي كنترول. دونك غادي نمشيو البي دي كنترول هي اللي غنحلو. اون فوا ندخل البي دي كنترول دوكيومونطاسيون ديالي اوتوماتيكمون غادي نمشي الاوتوميشن تاسك باش نشوف لي زوبسيون وعلاش دايرين هاد البلوك. دونك description of the automation task. This application describes the configuration of the PID control technology block and related faceplates. They are used to visualize and control a configurable software PID control to control technical process with continuous input and output variables. To calculate the variables, the block uses the can't see standard block from the PID control blocks standard library.
دونك اشنو قالوا لنا حنا في هاد الديسكريبشن تاسك، وقال لك هاد البلوك هذا كيتستعمل باش نخدمو به اون ريغولاسيون بي دي. دونك لا ريغولاسيون بي دي اش من نوع ديال لا ريغولاسيون اللي كاينه في هذا البلوك هذا. دونك كاينه لا ريغولاسيون كونتينيوس كنترول، يعني البي دي كنترول هنايا كيخدم لينا غير في الكونتينيوس كنترول، يعني غير في لي بروسيدي كونتينيو. باغ اكزومبل النيفو، باغ اكزومبل شي حاجه اللي كونتينيو، ما لا تمبيراتور عندها بلوك ديالها خاص بها. دونك ما يليقش لينا حنا البلوك ديال التمبيراتور هنايا، خاصنا ضروري غير البلوك ديال يعني ديال الكونتينيوس كنترول. دونك عندي هنايا the block offers the following functions. the block offers the following functions. فونكسيون هذا البلوك هذا كيعطينا دي بوسيبيليتي اللي هما local remote mode. يعني الفرق، يعني ممكن انني نطوغلي ما بين الريموت واللوكال مود. يعني شنو هو الفرق ما بين الريموت واللوكال؟ هو انه لا كوموند في الريموت كتجينا لا كوموند من وين سي فليكسيبل، يعني من لا سوبرفيزيون. اللوكال ما كتبقاش تجينا لا كوموند من لا سوبرفيزيون، كتبدا الاوتومات كتبدا تسنى لي زونطري فيزيك، يعني لي زونطري فيزيك هما اللي كتبقى تسنى في الاوتومات ديالنا، ما كتبقاش تسنى في يعني في الوين سي فليكسيبل. يعني ما كي لا كوموند ديال وين سي فليكسيبل ما كتبقاش تبان ليها هي لا كوموند كاع في الوين سي فليكسيبل، كتولي تسنى لا كوموند من دي زونطري فيزيك. سيت بوينت سبيسيفيكيشن، يعني تقدر تدخل السيت بوينت اللي بغيتي. ايرور سيجنال سبيسيفيكيشن، يعني لي زيرور اللي عندك. بي اي دي الغوريثم، يعني الالغوريثم ديال بي دي باش يكالكولي لك يعني البي دي ديالك. مانيوال فاليو سبيسيفيكيشن، يعني الا دزتي في المود مانيوال تقدر تبقى يعني تمانيبيولي لو مود مانيوال. بروسيسين اوف ذا مانيبيوليتد فاليو، يعني غتبقى يعني البروسيس كيبقى يوريك يعني المانيبيوليتد فاليو هي لا فالور دو كوريكسيون. وعندي هنايا الكومبونساسيون و لانتركونيكسيون ديال لي زيرور اكسترن. دونك البلوك ديالي هو هذا كما كنشوفوا، بلوك كبير شويه ولكن سي تري سامبل، يعني ما زايدين فيه حتى حاجه بالنسبه للبلوك بي دي. بالنسبه للفيس بليت هذه هي ليكون ديالنا، وهذه هي الفيس بليت ديالنا بالنسبه يعني البي دي كنترول. سيت بوينت عندي هنايا الاكتويل فاليو، يعني لا فالور اكتويل ديالي، والمانيوال فاليو هي هادي فاش كندخل لا فالور مانيوال. دونك لا فالور مانيوال هنايا لونيتي ديالي بالدوغري سي، غادي نشوفوا كيفاش نبدلو هاد لونيتي نديروها كمثال بورسون. دونك هاد دوغري سي هي اللي كنلقاو ديما كما شفنا في هداك ديال الانالوغ راه دايرين تا هما الدوغري سي. هنايا غنبدلوه من الدوغري سي غنردوه باغ اكزومبل بورسون، ولا المهم حنا واشنو بغينا. دونك غادي نمشيو دابا، يعني سالينا مع الدوكيومونطاسيون، شنا داكشي اللي خاصنا نشوفو ديال الاوتوميشن تاسك. دابا غادي نمشيو نشوفو البي دي كنترول ديالنا في لي بلوك. غادي نديرو لي اكستراكتي، وغادي نمشي لستيب 7 غادي نحل هاد البروجي هذا. دونك غادي نمشي ندير اوفرير البروجي، غنمشي لهاد فيس بليت ستيب 7، نمشي لهاد بلوكس غندير اوكي. هنايا قالك ميسين سوفتوير باكيج، يعني لي هاد لي سوفتوير هادو ما عنديش. سيموشن ما عنديش انا، سيموشن ما انستاليش في ستيب 7، ما عندي سوق نقول انا ما بغيتش نخدم اصلا، ما عندي ما نخدم سيموشن. دونك اول حاجه هي السيماتيك ستاسيون ديالنا. دونك سيماتيك ستاسيون ديالنا غادي نشوفو ديريكتومون لا سي بي يو. سي بي يو عندي 317 اف بي ان دي بي. دونك 317 اف هي ديال الفايل سيف، كتستخدم في لي زابليكاسيون معقدين شويه اللي ما خاصهمش يعني ما خاصهمش يوقفوا. دونك فيها هي اون اوتو مانتونونس بالنسبه لي زيرور ديالها، كتحاول انها دير لا مانتونونس راسها اوتوماتيك باش ما طيحش اون بان. دونك هاد السي بي يو غاليه شويه، مزيد عليها فيها البي ان و دي بي، دونك غادي تولي ماشي غير غاليه. دونك حنا بغينا حنايا لا سي بي يو اللي عندنا حنا هي اللي نخدمو بها. دونك لا سي بي يو اللي عندنا كيفاش غادي ندير نموديفيي هاد لا سي بي يو هادي ونردها اون سي بي يو عندي. دونك لي سي بي يو اللي عندي ولا السي بي يو اللي بغيت نشري.
دونك اول حاجه خاصنا نرديها البال هي يعني النوع ديال لا كونيكسيون ما بين لوطومات ديالي ولا سوبرفيزيون. دونك شنو هما يعني لا كونيكسيون اللي بيناتهم. دونك غادي نمشي لهنايا النت برو، غندخل النت برو باش نشوف النوع ديال لا كونيكسيون. دونك هنايا النوع ديال الكونيكسيون ما بين ستاسيون ديالي ولا سوبرفيزيون ديالي هو الاندستريال اثرنت. هنا الاي او جنرال هو داك يعني البور ديال الانترنت اللي عندك في البيسي ديالك، وهذا هو البور انترنت اللي كاين في لا سي بي. دونك بيناتهم اون كونيكسيون اثرنت. دونك غادي نمشي دابا للهاردوير كونفيغوراسيون باش يعني نموديفي لا سي بي يو بلا ما نخسر النوع ديال الكونيكسيون. دونك غادي نمشي لهنا لا سي بي يو غادي نسوبريميها. supprimer. Do you really want to delete? Yes. Do you also want to delete the program? انا عندي الغرض بالبروغرام، ما عنديش الغرض غير بهذا النوع ديال لي سي بي يو هي اللي باغي نبدل. دونك ما غاديش نسوبريمي البروغرام، غنخليه عندي. دونك هنايا الباور سبلاي عندي، هاد الباور سبلاي غنخليها، ما عنديش عندي باور سبلاي اكسترن غادي نحيدها. دونك غادي نمشي لستاسيون 300 سي بي يو 300 وغادي نمشي يعني باش ناخد اون سي بي يو فيها يعني فيها البروفينات، يعني فيها ان بور ايثرنت. غادي نشوفوا لا كونفيغوراسيون بروفيبوس. دونك الا ما كانش عندك هذا تقدر تشري ان سي بي اللي غتخدم به الايثرنت. ما كانش عندك الايثرنت عندك البروفيبوس، حنا غادي نشوفوا يعني في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا البروسيدور الا بغينا نردوه بروفيبوس. دونك باش تخدم اون سوبرفيزيون ا باز بروفيبوس. دونك غادي نمشي كمثال غناخد 315 بي ان دي بي، غنمشي غناخد كمثال هاد الفيرجن. هنايا كيقول لك في هاد الانترنت انترفيس واش تكونفيغوري ان نوتر يعني دير ان نوتر ريزو جديد، ولا تخدم بالريزو اللي كان عندك، ولا ما تخدم بتا حاجه. يعني ما يبقى نو نيتورك، يعني نوت نيتوركد، يعني ما تستغلو في حتى شي نيتورك. دونك حنايا غادي نستغلوه في النيتورك اللي كان قديم عندنا هو الايثرنت 1. دونك غنقول اوكي. في البي دي كونترول ديالي عندي يعني اللي غنحتاج اون اونطري انالوجيك بالنسبه ديال البروسيس، يعني غتعطيني يعني لا فالور ديال النيفو كمثال اللي غادي نشوفو. و سورتي انالوجيك هي اللي غتعطينا المانيبيوليتد فاليو، يعني يعني لا فالور دو كوريكسيون. غنمشي غناخد دو زونطري انالوجيك، وغناخد دو سورتي انالوجيك ديريكت من هنايا، وغادي نمشي نكونفيغوريهم. لي زونطري انالوجيك غادي نمشي ليهم ميزورين تايب غندير كمثال الكورون 80 ملي امبير، وفي لي سورتي غادي نمشي كمثال الاولاني غنديرو كورون 80 ملي امبير، الثاني طونسيون 0 فولت، وندير اوكي انجستري البروجي ديالي. دونك غادي نمشي دابا نطلع على النت برو باش نشوف واش بقات نفس لا كونيكسيون اللي كانت عندي ولا لا. دونك غادي نمشي للنت برو هنا، وغادي نمشي نشوف واش لا كونيكسيون ايثرنت بقات هي يعني ما موديفيتش في لا كونيكسيون. كما كنشوفوا هنايا سي بي يو 315 وعندها ان بروفينات كيمشي لاندستريال ايثرنت ديالي، وديريكتومون اي او جينيرال ديالي يعني هو البور ايثرنت اللي عندي في البيسي ديالي. دونك ما موديفيتش لا كونيكسيون. دونك غادي نسد دابا الهاردوير كونفيغوراسيون، وغادي نمشي للوطومات ديالي، نمشي لي بلوك. كما كنشوفوا لوبي ان بوحدو، ما عندي حتى شي بلوك اخر. دونك انا عارف بلي البي دي كونترول كتكون هي الاف بي 41. دونك ضروري خاصو يكون الاف بي 41 هنا، ضروري خاصو يكون لوبي 35 حيت هي فين كنديرو يعني ديال السايكليك انتربت، هي فين كنديرو يعني لابيل ديال ان بلوك بي دي. دونك انا ما عنديش، ولا مشينا لهنايا غنلقاوه. دونك هنايا كما كتشوفوا هو لوبي 35، ها هو الاف بي 41، وها الاف بي 670 يمكن لي هنايا اللي قالوا. دونك هنايا هي دي 600 الاف بي 670 هي اللي عندي هنايا. دونك عندي الاف بي 670 عندي هنايا في يعني في البروغرام ديالي. دونك كي غندير انا ناخذ هذا البروغرام هذا نحطو عندي في هذا البروغرام يعني في لا نوفيل كونفيغوراسيون اللي درت. دونك لي سيفي نغليسيه اللي عندي لهاد لا سي بي يو هادي ونقول لي يس، ونخليه يعني يكوبي راسو. دونك دابا غادي ندخل يعني البلوكس غنلقى فيه كلشي، يعني عندي كلشي نكوبي. دونك غادي نكوبي حتى هذا راه ما كوباش.
نحطو عندي في السيستم ديالي. دونك غادي نمسح هاد يعني البلوك ديالي، هاد الاسيت بروغرام القديم غادي نمسحو، ونخلي غير الاسيت بروغرام الجديد اللي عندي في السي بي. دونك هنا دابا الهاردوير كونفيغوراسيون سا مارش، يعني درنا الهاردوير كونفيغوراسيون، كوبينا البلوك، كلشي مزيان. دابا غادي نمشي يعني لا كونفيغوراسيون اللي غندير في وين سي سي فليكسيبل. دونك غادي نمشي لوين سي سي فليكسيبل ران تايم سكرينز سكرين 1. دونك هنايا قال لي البروجي كو فو تونطي دوفغيغ اي بازي سور وين سي سي. دونك هنايا قال لك دير هاد البروجي هذا راه كان محلول لي قبل بان سيرفي وين سي سي فليكسيبل سيرفيس باك 2 1. انا عندي في سيرفيس باك 1 2، سمحوا لي انا عندي سيرفيس باك 2، ودابا كاين سيرفيس باك 3. يعني قال لك هنايا راه غادي تكريا غادي تكونفيرت هاد البروجي هذا غيولي سيرفيس باك 2، وغادي يعني غادي اونغيستري لك واحد البروجي، يعني البروجي اوريجينال غادي يكرييه، غيبقى عنده في الدوسي ديال البروجي. دونك كنقول له اوكي مزيان. دونك البروجي ديال وين سي سي فليكسيبل هو تحلينا كما كنشوفوا في كاع لي فيس بليت، يعني كاع لي فيس بليت اللي كاينين عندنا في لي بلوك. وين سي سي فليكسيبل ثقيل شويه حيت عليه لا شارج. دونك اشنو غنديرو حنايا؟ ما عندنا بهم غرض هاد لي فيس بليت هادو، عندنا حنا يعني غرضنا حنا غير بالبي دي كونترول. دونك غادي نمسح كاع هادشي اللي ما عندي به غرض هنايا يعني في هاد لي فيس بليت هادو كله. دونك غادي نبقى سوبريمي كل بلوك كل فيس بليت ديالو عاد باش نشوفو كيفاش غادي يعني نكملو على غنشوفو شحال من حاجه خاصنا نموديفيو هنايا. دونك نسوبريمي لي بلوك من مورا ما سوبريميت لا سوبرفيزيون ديالهم، يعني ليكون والفيس بليت. انا عندي دابا هنايا ليكون يعني والفيس بليت ديال البي دي كونترول. دونك كما كنشوفوا هي ليكون ديال البي دي، وها هي الفيس بليت ديالو كما شفنا في الدوكيومونطاسيون. دونك غادي نمشيو دابا نمسحو لي فاريابل. دونك لي فاريابل عندي هنايا كاع لي فاريابل ديال كاع لي سيستيم. دونك انا عندي غرض غير ديال بي دي كونترول، دونك هادو ما عندي بهم غرض. دونك غادي نمسحهم. دونك انا سوبريميت لي فاريابل، بقات عندي غير لي فاريابل ديال بي دي كونترول. دابا غادي نمشي يعني لي زالارم، غادي نسوبريمي حتى لي زالارم تاعهم. دونك غادي يعطيني لي زالارم اللي ما عنديش بهم، يعني ما عنديش لا فاريابل دو ديكلونشمون ديالهم، غادي يبقاو يعطيوني دي زيرور في لا سوبرفيزيون ديالي. دونك داكشي علاش ما غاديش يخليوني اصلا لونسي الران تايم. داكشي علاش غادي نمسحهم كلهم، غير ديال بي دي كونترول هما اللي غنخلي. الا كنت خدام شي بلوك اخر غنخلي ليه يعني لي زالارم ديالو. دونك هنايا من هنا غادي نحيد هادو كلهم ما عندي بهم غرض، يعني غادي نمسح خليت غير ديال بي دي كونترول. وغادي نمشي دابا ندخل يعني البيبليوتيك. هنايا البيبليوتيك ديالي. دونك هنايا هادو ما عندي ما ندير بهم، دونك مسحتهم. ما بقى عندي ما ندير بهم في البيبليوتيك ديال البروجي ديالي، سوا لي فاريابل ديالهم سوا هذا. دونك غادي نمسحهم كاملين ونخلي غير ديال بي دي كونترول كما قلت. منها نقتصد في لي فاريابل ديالي ديال يعني ديال الران تايم، ومنها الوين سي سي فليكسيبل ديالي ما غاديش يبقى ثقيل بزاف. دونك هادشي اللي كاين في لي موديفيكاسيون ديالنا حنايا هنايا في لا كونفيغوراسيون سوا ماتيريال سوا هنايا في الوين سي سي فليكسيبل. هادشي اللي كاين. دونك الحصه اخرى ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا يعني لا سيميلاسيون ديال البلوك و لا يعني لا كونفيغوراسيون الا بغينا نديرو لا سوبرفيزيون بالبروفي باس. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.